السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعين صفحة أثاث مستقبل علمة. بسبة زوج من الناس خدمت الطابلة هذو. اسمعوا الإنسان هذا واش قال ونكملوا كساعتك نشرح لكم الطابلة هذه. هنا محمد واش راه يهدر، يعني كلش موثق. السلام عليكم رفيق، كي راكم؟ محمد معك. شبيت نسقسيك هاد les chaises اللي عندك، الكراسي اللي هادوك، بصح خصني ستة mais بلا ال socle، خصني غير باش يتبعوا لي الصالون اللي شريتها عليك بلا ال socle. ال socle déjà راه عندي، انا شريت على واحد صالون وحشاها لي في ال motif. انا بغيت نتبع غير ال motif تاعي اللي عندي. est-ce que c'est possible ندي عليك غير الفوق بلا ال socle؟ الى واه خصني ربعة بيج وزوج كحلين بصح بلا ال socle. رد لي خبر يرحم والديك وقول لي شحال تحسبهم لي ان شاء الله يا اخويا. هكا باش صاحبي يا صاحبي راك بطيت، والله لا بطيت، شريت على البراويه والله العظيم، والله لا قست 17 مليون باطل بواحد ال table basse، والله العظيم انت بطيت في هذا الشيء. ما عليكش كل شيء خاطش كون صنعتها انت الاول وقبل وكل شيء، شريت كل شيء على خويا هكا وتنيت والثقة وكل شيء، الله يبارك والله العظيم. معليش كل شيء بالمكاتب. الله السلام عليكم. كما شفتوا وسمعتوا الناس عتلون فيا كي ما نخدم لهمش السلعة، يعني كما الانسان هذا اللي كنتوا تسمعوا فيه، هذا client تاعي دع ليا المرة اللي فاتت، دع ليا صالون غوتشي، ما يعطيه الصحة وبارك الله فيه، و demandاني في الطابله هذه. قلت له ما عنديش الوقت انا باه نخدم حوايج جدد، الله غالب عندنا خدمة بزاف، la commande بزاف، ونخدموا سلعتنا، ماش قال نشريو ونعاودوا نخردوا كما نقولوها ونجيب لكم السلعة ال fragile. كما طاح الانسان هذا واش كنتوا تسمعوا فيه، قال مسكين هو قال لي خدم لي الطابله هذه. قلت له ما عنديش الوقت، قلت له انا الوقت صدقني من ساعة، ما عندنا commande بزاف، عندنا خدمة بزاف، عندنا داك. مسكين راح شرا من بلاصة اخرى، كي شرا من بلاصة اخرى راه موثق وسمعتو واش قال. بسبة الانسان هذا وواحد اخر ثاني مسكين شرا عليا ثاني صالون، كي ديت وصلت له ولقيت عنده طابله خدت هذه. صدقوني يا خاوتي قسما بالله العلي العظيم غير هنا مخدومة بال 12، هنا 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 12، يعني نقول لكم fragile لاقصى درجه، هنا بال 12 ما فيهاش ال bande هذه، حنا مديرين دوك نشرح لكم تاعي نهضر لكم على تاسي. وهنا بال 8 هنا كسعد كدز هذه هكذا تطرطق تتكسر. احنا خدمنا لكم طابله اصلية، خي تعرفوني انا وتعرفوا اثاث مستقبل علمه، نخدم لكم غير السلعة الاصلية. بسبة الزوج هذو قاسوني تاع الصح، كيما نقولها سرقت شوي وقت وخدمت لكم الطابله الاصلية. شوفوا كي تبغى تشري طابله اسمع الفيديو هذا وتبع الفيديو مليح باش تشري، او ماشي تغرك السومه ولا تغرك كيما نقولوها الصور، ما تشريش بالصور، اشري بالفيديو. وهذا الانسان اللي راح يبيع لك لازم لا عينك راح تشري عليه يدير لك فيديو كيما انا واشري عليه، ماشي تشري بالصور يغروك كيما ال clients تاوعي. سبحان الله انا ال clients تاوعي كي عادوا يتغروا ولا غير يغيظوني، صدقوني بالله هما يديروا فيا confiance، يحسبوا الناس الكل كيما حنا صباع يدينا ماهمش كيف كيف. ما تحسبش الناس الكل كيفي انا، مش كي شريت عليا انا سلعه تلقاني موثوق تقول الاخر ثاني موثوق، لا. هاكم شفتوا المخلوق هذا الاول تاع فرنسا شرا عليا صاروات تلقاهم original اصليين، راح دار ثقة في واحد اخر كاع في الطابله. عيب الخدمة هذه. ها روحوا تبعوني كيف مخدومة باه ما تتكلحوش، ولا لقيتوا سعر قل منها بصحتكم. شوف حنا تاعنا هنا مخدومة هذه الطابله بال14، اللي شراها الانسان هذاك يلقاها بال 12. حنا هذه تاعنا مخدومة بال14، وزايد لكم هنا 17، يعني 14 و 17 قدها 30. حنا القاعدة تاعها الطابله تاعها قدها 3.1 سنتيمتر، يعني 31 مليمتر. هذه حاجة. شوفوا حنا الجنب تاعها، عمرك لا تشري حاجة ما تشوفهاش، شوف من تحت، طل من تحت، لازم تلقاها chargée، لازم تلقاها معمره هك. شوف تاعنا كفاية عريضة، شوف هذه ما تتكسرش، هذه تقيسها لولي تخبطها ما تتكسرش. سبحان الله اللي شراها الاخر لقاها كيما هكذا محطوطة غير هكا، هذا support كل ما كانش، يعني السلعة خرده يعني تاع صح. لا نقول لكم انا ما تشريوش حاجة بالصور يا عباد الله، ما تشريوش حاجة بالفوتو. مش شوف دوك انا قادر دوك نصورها لك نديكوريها لك وندز لك واحدة اخرى contrefaçon. ما تشريش بالصور، اشري حاجة تشوفها بعينك، اشري حاجة موثوقة، اشري من عند مصدر موثوق. كما راكم تشوفوا هذه الطابله تاعنا، même الكراسة هنا المخدوعه هذيك تلقاوها بالنخاله. دوك الا كان صارحك يخاف من ربي اللهم بارك، خاطر يجي مغلف يعني بكل صراحة، قاعد يخاف من ربي وصارحك اللهم بارك. ولا عاد ما يخافش من ربي كما الانسان اللي دا هذاك تاع فرنسا لقاه هنا نخاله. حنا هذا تاعنا ندياف، وندياف يعني كي يحكم ال vis ما يطيرش، ال support تاعها حديد كما راكم تشوفوا فيها. خدمة ال original، هذه مخدومة بال éponge. ال tissu تقدروا من بعد demander ال tissu حسب الصالون، اللي باغي يدي طابله هذه مع الصالون ي demander حسب الصالون. les couleurs فيها البيج، فيها noir كيما هذو، فيها ال beige وال noir وال gris وال blanc كيما كنتوا تشوفوا. المهم les couleurs عندنا فيها الطابله هذه، فيها les couleurs وال tissu حسب الطلب. هذه السعر تاعها بقداه؟ 8 ملايين و500. هذه حاجة اصليه، حاجة حره، حاجة تديها عند اثاث مستقبل العلمه، مضمونه. 8 ملايين و500 بست كراسة. صدقوني بالله قبل ما نعرضها عليكم هكذا غير تباعت، انا هكذا من عند ربي. الناس تقصدنا على الجلوه، على الثقة وعلى المصداقيه. صدقوني بالله غير client تاعي commande عليا fauteuil، كي شافها قلت له، سقسيني عليها، قلت له انا جبت طابله جديدة حنا نعرضها، يا قال لي داهم باليها واش من تعرضها. هاني درت لكم فيديو قبل ما نومباليها له. هذه هي الاثاث مستقبل العلمه، مبنية على الثقة والامانة والمصداقيه، وصية للالف مرة. وعمرك لا تشري حاجة بالفوتو، عمرك. دوكا الوقت راهو ما يرحمش، الناس راهي طغات تحوس غير على المادة، الناس طغات تحوس غير على الدراهم، الناس طغات تحوس غير على الفايده، كما نقولها اقل تكلفة وفايده كبيره. حنا نخدموا بالسعر جد معقول وخدمه اصلية. لاقي الطابله كما قلت لك، هذه الطابله تاعها القاعدة تاعها بال 31، وتلقاها هنا dure كما راكم تشوفوا فيها خشينه، اشريها. انا المهم انا تاعي 8 ملايين و500. هذه اثاث مستقبل العلمه، معروفة مشهورة غير بالثقة والامانة والمصداقيه. اللي حاب يزورني ويجي يشوف بعينه مرحبا به، ماذا بيا تشوف بعينك خير، تدي السلعة وانت مقتنع. راني في مدينة العلمه، حي صبايحيه، تكتب في ال Maps اثاث مستقبل العلمه تجي عندي مباشره. تقدروا تزورونا في اي وقت، نخدموا كل يوم من 8:30 ل5، الجمعة ما نخدموهاش. هذه اثاث مستقبل العلمه، زيارتكم تشرفنا، والسلام عليكم ورحمة الله.